لك ما توصفش الفرحة هذه، surtout جات كيما يقول لك 5 juillet و plus de ça فرحت الله في هاد la coupe مع المولوديه، كنا نستناو فيها بفارغ الصبر. ربحناكم 1-0 ومبروك علينا وتذهب بلوزداد. الحمد لله دينا la coupe هذا العام، راطيناها العام اللي فات وهذا العام ولات لينا الحمد لله، والتاسعه تقعد في بيلكور، وان شاء الله العام الجاي وكل عام ان شاء الله. الله يحفظك. Vive CRB. خويا السلام عليكم، مبروك علينا ومازال الخير القدام ان شاء الله. فرحة لا توصف، vraiment un jour spécial le 5 juillet. ومبروك عليكم اصحاب بلوزداد، وهاد الكاس نادي لوليدي نينو اللي مات الله يرحمه، supporters تاع CRB اللي ماتوا كامل ربي يرحمهم. جبت البيا وزادوا CRB جابوا la coupe والتاسعه في بيلكور. مبروك علينا التاسعة. هذه شباب زوج. شباب زوج. هذه شباب زوج. كيما كنتوا تشوفوا رانا في بيلكور وراهي الدنيا كاع حمراء وراهي كاع راهم فرحانين.